صباح الخير يا جماعة، ازيكم وعاملين ايه؟ موتوريلا موتو جي 72 تليفون جاي جديد من شركة موتوريلا. والصراحة عشان ما اكدبش عليكم ان كل ما اجي اراجع تليفون لموتوريلا تفاجئني بتليفون جديد وقوي، ومش بس كده كمان ويبقى سعره تحفة وجميل. التليفون اللي معانا النهارده بيلبي فعلا المتطلبات ديت. التليفون اللي معانا اللي هو الموتوريلا الجي 72 تليفون رائع من حيث الشاشة، البروسيسور، البطارية، الرامات. علاوه على ذلك ان هو كمان جاي بسعر جميل ورائع بيخاطب فيها الشخص او المستهلك المتوسط ودون المتوسط. خليكم معانا عشان تشوفوا السعر دوت في اخر الحلقه، وتسمعوا السعر ده في اخر الحلقه اللي هتفاجئوا بيه طبعا، وتعرفوا الاوبشن او الفيتشرز بتاعه التليفون ده. يلا مع بعض نستعرض التليفون اللي معانا النهارده الجميل الرائع من شركه موتوريلا، وهو موتوريلا موتو جي 72. يلا بينا. أعزائي المشاهدين في كل مكان، ازيكم واخباركم ايه؟ ورب تبقوا بخير. اهلا بيكم في حلقه جديده من حلقات قناه ثاندر تكنولوجيا ومعلومات، ومعاكم اخوكم اشرف. زي ما قلت في مقدمه الحلقه ان موتوريلا فعلا بتفاجئني وبتفاجئ جمهورها ومستهلكينها. كل مره بنستعرض تليفون تفاجئنا بتليفون انقح من اللي قبله، مش بس في التكنولوجيا او التقدم او الاوبشن اللي هي بتقدمه، لا كمان السعر بتاع التليفون بتاع النهارده ده، لما ان شاء الله باذن الله نعرف الامكانيات بتاعته والاوبشن بتاعته، هتفاجئوا فعلا ان السعر جميل جدا وخيالي، واقل فعلا من اللي بتقدمه موتوريلا. الظاهر ان موتوريلا فعلا فهمت السوق العالمي والسوق المحلي، سواء في على مستوى العالم نتيجه طبعا الحروب وارتفاع الاسعار والكلام ده، وابتدت تقدم الفئه اللي مطلوبه زي ما بتعمل شاومي بالظبط. تقدم الفئة المطلوبة تكنولوجيا وتقدم في الأوبشن مع تكلفة بسيطة وقليلة بالنسبة للتليفونات بتاعتهم. تليفون النهاردة موتوريلا موتو جي 72 بيحقق فعلا المعادلة اللي احنا بنتكلم عليها دي. تليفون جاي بمواصفات رائعة، اوبشن قوي، شاشة، بروسيسور، رامات، ذاكرة، بطارية، شحن سريع، كاميرات جميلة، بسعر قليل جدا، وهنعرفه طبعا في آخر الحلقة. هنبتدي نستعرض النهارده ان شاء الله مع بعض. التليفون اللي معانا النهارده هو موتوريلا موتو جي 72. ولكن قبل ما نستعرض زي كل مره مش هنسى اوصي حضراتكم ما تنسوناش سبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد على حضراتكم على طول. اي حد يحب ان انا اعمل له ريفيو عن اي حاجه هو عايز يتعمل لها ريفيو في التكنولوجيا، موبايل، بادز، سماعات، ايه تاني، تابلت، انا تحت امره طبعا. زر الجرس لو سمحتم فعلوه عشان يجيلكم كل جديد. صندوق الوصف اسفل الفيديو هتلاقوا فيه لينك من شركه جوميا، لو سمحتم خشوا خدوا فكره عن المعدات. لو عجبتكم حاجه لو سمحتم اشتروها دعما للقناه. يلا مع بعض نستعرض التليفون اللي معانا النهارده موتوريلا موتو جي 72. يلا بينا. التليفون دوت كان أعلن عنه في 29 سبتمبر 2022، ولكن أصبح متاح عالميا ومحليا 3 أكتوبر 2022. هل هيوصل مصر ولا لأ؟ وهل وصل بالفعل أو تم الإعلان عنه؟ حتى الآن كل ده تكهنات وإشاعات، لم يصدر خبر رئيسي إمتى هيجي مصر، ولو إن الإشاعات بتقول إن هو على أول يناير هيبقى موجود في مصر. نيجي بالنسبة للأبعاد بتاعته 160.5 في 74.4 في 7.9 ملم. الوزن المقدر للموبايل ده 166 جرام. التليفون دوت بياخد شريحتين اتصال، ومصمم من الظهر بالشكل الشيك بتاعه، اللي هو البلاستيك اللي بيدي زي تمويجة كده شكل المية بالنسبة للون الأخضر واللون الأبيض. التليفون دوت من الأمام كورنينج جوريلا جلاس 3 محمي الطبقة الحماية بتاعته بفريم من البلاستيك، من الظهر برضو بلاستيك. نيجي بالنسبة للشاشة، الشاشة بأوليد مليار لون. التردد بتاعها او الريفريش ريت بتاعها هيبقى 120 هرتز، بيدعم ال HDR 10 بلس. النتس بيوصل ل
750 نتس. نيجي بالنسبة لمساحة الشاشة، هي تبقى 6.55 انش بقوة استحواذ 85.3%. ريزولوشن الشاشة 10 1080 في 2460 بكسل بقوة 410 بي بي اي. قوة ريزولوشن عالية جدا للبكسل لكل انش. طبقة الحماية زي ما احنا قلنا من نوع الكورنينج جوريلا جلاس 3، بيدعم الاولويز اون ديسبلاي. بالنسبة للسيستم اللي هينزل بيه التليفون ده، هيبقى من نوع الاندرويد 12 بالواجهة البسيطة بتاعة موتوريلا. بالنسبة للبروسيسور هيبقى من نوع الميديا تك الهيليو الجي 99 6 نانومتر، ده المعتمدية بتاعته. زي ما احنا عارفين ده اوكتا كور او ثماني النواة. النواتين الكاستم او الاقوية بتوعه هيبقى بقوة 2.2 جيجا هرتز كورتكس اي 76. اما بالنسبة لست انوية الموفرة للطاقة تبقى بقوة 2.0 جيجا هرتز كورتكس اي 55. الجي بي يو او وحدة رسوميات من النوع المالي الجي 57 ام سي 2. التليفون دوت هيكون بيدعم الكروت الميموري لغايه 512 جيجا بايت، نازل بفئه واحده فقط 128 جيجا بايت ورامات 6 جيجا بايت. نيجي بالنسبه للكاميرات الخلفيه، 3 كاميرات. الكاميرا الرئيسيه تبقى 108 ميجا بكسل، فتحه عدسه 1.7 دي العريضه، بتدعم البي دي اف والاوتو فوكس والاو اي اس. اما بالنسبه للكاميرا الثانيه الالترا وايد او العريضه الزاويه العريضه، هتبقى بقوه 8 ميجا بكسل، فتحه عدسه 2.2 وبتدعم البي دي اف. الكاميرا الثالثه كاميرا ماكرو، ودي للسنسورز ومساعده للكاميرتين التانيين، بقوه 2 ميجا بكسل، فتحه عدسه 2.4. بيدعمهم يمينهم ال اي دي فلاش، بيدعم تصوير اتش دي ار والبانوراما. الفيديو بيوصل تصويره ل 1080 بكسل بفريمات 30 و60 فريم بير سكند. نيجي بالنسبه للكاميرا الرئيسيه، فهي هتبقى في المنتصف في الاعلى، عباره عن هول بونش صغير، قوتها 16 ميجا بكسل، فتحه عدسه 2.5، بتدعم الاتش دي ار والبانوراما. نيجي بالنسبه للفيديو، فهيبقى 1080 بفريم 30 فريم بير سكند. بالنسبه للاود سبيكر، وده نقطه قوه وميزه في التليفون دوت، فهو من نوع ستيريو وبيتميز بصوتيات من الاسفل او سماعه من الاسفل ومن الاعلى، اللي هي سماعه الاذن بتقوم بدور السماعه برضو السبيكر. بتدي صوت ونقاء ستيريو رائع جدا. التليفون دوت بيقدر يتركب له سماعات واير عشان مدعم بالجاك 3.5. نيجي بالنسبه لوحدات الكوميونيكيشن، الواي فاي باحدث حاجه ودول باند. نيجي بالنسبه للبلوتوث، هيبقى بفيرجن 5.1. الجي بي اس دول باند موجود، الان اف سي موجود، الراديو اف ام راديو وبيتسجل منه، اليو اس بي من نوع التايب سي 2.0. السنسور والبصمه هتبقى اسفل الشاشه اوبتيكال، وعندها سرعه استجابه عاليه جدا وقويه جدا في سرعه الاستجابه بتاعتها. نيجي بالنسبه للبطاريه من نوع الليثيوم 5000 ملي امبير، معاها فاست تشارجنج او شحن سريع 33 واط، يعني بيشحن الفول بالكامل تقريبا في 50 دقيقه. التليفون ده بينزل منه الرمادي، اللون الرمادي، واللون الميل الازرق او الاسود، والوايت اللي شكله لؤلؤي كده جميل. اخر تقدير للتليفون ده في سعره 280 يورو، يعني تقريبا بالمصري احنا بنتكلم بسعر وقت تصوير الفيديو دوت تقريبا 5600 تقريبا. السعر ده قليل جدا على فكره على الامكانيات الجميله اللي موجوده فيها واللي جاي بيها، لان في امكانيات زي دي في سامسونج اعلى بكتير من 5000 بعد الغلو اللي موجود في مصر. التليفون بيتميز بالشياكه والاناقه والشكل البريميوم قوي اللي بيحاكي تليفونات الفلاج شيب، بشكل الكاميرات الخلفيه اللي شكلها شيك قوي، وقوه التصوير الجميله اللي كله بيشكر فيها. لغايه هنا احنا وصلنا لنهايه البرنامج. يا رب تكون المعلومات دي فادتكم. مرحب طبعا باي استفسار، رايكم في الحلقه مهم جدا عشان نقدر نرتقي بالقناه اكتر واكتر. ما تنسوش، او مش هنسى زي كل مره اوصي حضراتكم ما تنسوناش سبسكرايب، اللايك، الشير في كل مكان، الكومنتس، وهنرد على حضراتكم على طول. زر الجرس لو سمحتم فعلوه، وصندوق الوصف اسفل الشاشه او اسفل قصدي الفيديو هتلاقوا فيه لينك من شركه جوميا، خشوا خدوا فكره، ولو عجبتكم حاجه استاذنكم اشتروها دعما للقناه. شكرا جدا لحسن استماع حضراتكم، والسلام عليكم.